تتمرني قد ايه في اليوم؟ كل حاجه عشان تأهلي تبقي مؤهله انك تروحي بطوله عالم او اولمبياد او كده. مبدئيا مش بتمرن مع بنات. ايه ده وش كده؟ ده وش كده عشان خبطه كده نرمي ارضيه كده. رش ميه كده. ما بتمرنش مع بنات بجد والله. ما بتمرنش مع بنات. البحر والطاقه الحلوه. بس كده. سمر حمزة حلقة حماسية، هسيب كريم هو اللي يقدمها لأنه أكتر واحد متحمس في الدنيا باللعب القتالية. ده انا مشجع قديم على فكره، اخده بالي. مشجع قديم قوي والله. يعني اعرف حاجات، بس انا مش عايز، ما بحبش اقول عشان ايه. لا، أنا أحب اديني مقدمة عن سمر حمزة. سمر حمزة بطلة عالم يا باشا 2022 و2021 برونز وفضة. كنت سايبك، انا قلت اخدك افتكر كنت بتمتحني انت صغرت لي كده. ودخلنا دخلنا كام بطولة اولمبيك؟ فكر شويه بقى، 2. ما تغششوش بقى. 2. طب اقول لك انا ريو. ايوه. وايه تاني؟ وطوكيو. ايوه. طب حافظ ولا مش حافظ؟ لا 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 مذاكر جامد. لا عيب عليكي، عيب عليكي. سمر الحمد لله. عامله ايه؟ الحمد لله. منورانا في البودكاسترز. ده نوركو جامد يعني. ضربتي مشوار من اسكندريه. لا ما هو يستاهل الصراحه. ايه رايك في الزرع؟ لا شفتي محروس ده تالتنا. ايوه بس الله يرحمه بقى، كان جميل، كان بيقعد هنا دايما. بس بقى خلاص مش مهم، روحوا معانا. كان بيلعب مصارعه برضو. وطلعت روحه زي ما بتوع المصارعه ما طلعش روحهم. هما بيطلعوا روح الناس. انت بقى عايشه في اسكندريه؟ ها اكيد عايشه في اسكندريه. وجيت لنا النهارده والله، ده يعني مشوار. خش لي على بطوله العالم على طول. خش على طول ماشي. طب احكي لنا الاول بطوله عالم 2022. اخر بطوله. من الاخر للاول. غريبه بس ماشي. احنا مختلفين. بطولة العالم اللي فاتت طبعا أنا جهزت لها هنا في مصر. ما عملتش أي مساعدات خارجية غير البطولات اللي هي المساعدة أو الاحتكاك والبطولات الرانك، لأن احنا لازم نلعب بطولات رانك عشان دي تساعدنا في إن أنا يبقى يعني على مجموعة، على راس مجموعة، أبقى راس مجموعة عشان ما قابلش ناس جامدين. وبعد ما عملت كل ده برضو يعني هحكي لك ان انا برضو قابلت الناس الجامدين في البطوله اللي فاتت. حظي ما كانش حلو. لعبت كل البطولات الرانك الحمد لله لغايه ما دلوقتي طبعا رانكي بقى اول على العالم. قبل ما العب بطوله العالم كان رانكي رابع، لا كان سادس، رابع، ثالث، وبعد كده طلع تاني قبل بطوله العالم اللي فاتت. طبعا اتحطيت على راس مجموعه، انا وبنت تانية هي الاول وانا التاني، فطبعا مش هنقابل بعض غير لو يعني الحمد لله انا وصلت نهائي، فالمفروض ان انا اقابلها، فهي خسرت يعني ما قابلتهاش الحمد لله. الحمد لله. طلعت بره. خدت الشطوره. بس الحمد لله يعني. من كيرجستان. ده تقلق منهم دول على فكره، بيبقوا دول صعبين جدا. بس لعبت بطوله العالم، لعبت اول ماتش مع كندا، دي اول عالم، القرعه الجميله بقى. المفروض ان انا بلعب كل البطولات ديت عشان ما اقابلش ناس جامدين. فاول ماتش كندا، تاني ماتش كان نمسا، ودي تالت عالم واول اوروبا، وطبعا جامده. تاني ماتش جينا بقى هنلعب قبل نهائي. لعبت مع التاني عالم اللي هي بتاعت اللي انا جبت فيها برونز 2021، دي كانت جايبه تاني عالم. طبعا انا داخله الماتش يعني ما حدش كان متوقع خالص ان انا اعدي اصلا من اول ماتش، ان كل الماتشات صعبه. جيت في اول ماتش الحمد لله يعني كنت واثقه ان انا هكسبه، رغم ان الكابتن اصلا كان خايف جدا من الماتش ده. لما لعبت مع ماتش النمسا طبعا انا كان ليا طار قديم، كنت 2018 لعبت بطولة عالم ولعبت على البرونز، فخسرت وجبت خامس بسببها. يعني انا الماتش طلع 2-1، وطبعا في طار واحنا ما نسيبوش طارنا طبعا. يعني ايه لعبتي على البرونز وخسرتي بقيتي خامس، ومش برونز ده الثالث؟ ما هو احنا عندنا في اللعبه اول وتاني وتالت وخامس لان احنا 2 برونز، فمش هيبقى رابع خامس، هيبقى 2 خوامس متعادل يعني. عارف التفاصيل دي؟ ما هي دي بقى التفاصيل اللي عايزين هنكتشفها النهارده. فجبت خامس في 2018 خامس عالم كبار. بعدين كان ليا طار معاها، قلت لازم بقى ان انا اخلصه. انا هضربها جوه وبره، يعني بره مع انها عطتني يد جامد قوي لغايه دلوقتي. بس لا يعني هي عطتني
عملتني كده في الماتش، يعني أنا وقفت كده لمده 5 ثواني كده ده ببص سيف، الحكم. ده كده اديتك سيف. انتوا عارفين ان احنا ما قلناش اللعبه ايه؟ إيه ده؟ طبعا احنا ما قلناش اللعبه ايه اصلا. بجد؟ فاحنا كده شوقنا الناس ان انت خدتي بطولات وكندا وكرجستان ومسكتي ويد ونزلت كده بتلعب بلي مثلا. بس هم خدت بتاع بلياردو يعني احنا بنلعب مصارعه حرة لا أنا؟ مصارعه بلعب حره مصارعة؟ يعني ايه؟ ما ده انت أول- تحلنيش كده عشان ده انت اول بنت مصريه تكسب بطولتين عالم ورا بعض. فين في المصارعة؟ أنا شاكة بلعب مصارعة؟ بلعب مصارعة؟ باليه. باليه مائي. بالي مائي. وبعدين لعبت قبل نهائي مع الأستونية دي. الماتش لغاية آخر 10 ثواني هي كسبانة 3-1 ليها يعني. ففي آخر ماتش خدت 2 بونت وطبعا ده كان يعني حاجة اللي هو أنا عملت كده احتفال غريب، أنا مش دريانة باللي أنا عملته. وبعد ما يعني كسبت الماتش ده، الاتحاد الدولي للمصارعة نزل لي بوست كاتب فيه ان انا صناعة التاريخ واول بنت تطلع نهائي بطولة عالم كبار في مصر، وان انا صنعت التاريخ لبلدي. وتاني ميدالية على التوالي في بطولات عالم، رغم ان انا ولا بشارك في معسكرات خارجية عشان انا اكتسب خبرة من الناس اللي بره او اي حاجة من دي. انا قاعدة في مصر بتمرن هنا بالامكانيات بتاعتنا بالظروف بتاعتنا كل حاجة، بعمل نتائج. ما شاء الله عليك. بطلتنا باليه. باليه لا انا عارفه ليه انا كنت بقول على الحته دي بجد، لانه اللي انا عارفه، اللي انا ما بفهمش قوي في المصارعه، بس اللي انا عارفه ان في انواع كتير. يعني في حره وفي روماني ويوناني. لا هما روماني وحره بس هما 2. بس حره مش محترفين، هي شبه الروماني. الفرق ما بين الروماني والحره، الروماني زي كرم جابر بنشتغل على الجزء اللي فوق اللي هو مسموح له انه يمسك الدراع الوسط، الجزء اللي فوق. احنا حره بنسميها حره ان مسموح لنا امسك جميع اجزاء الجسم واخطف منها الحركات. اوكي. يعني الجودو بس هي ما فيهاش ضرب، هي مش لا مش ضرب، ده قوانين. ما انت كنت بتقولي البنت نزلت اعطتك يد. لا دي يعني عارف انت كده من تحت الترابيزه اللي هو يعني مثلا انا ازغدك انا ارفزك راح ازقاكي الحكم يديني انذار بنالتي فانت تاخدي نقطه. فانا بصيت لها بكل تناحى وبرود كده اللي هو ايوه بعدين التناحى المصري الجميله دي. ايوه بعدين انت هكسبك برضو. مش هطلع من غير بالميداليه بتاعتي دي تاني واحده كمان والنبي. فاللي هو مش علينا الشغل احنا بنعمله في مصر، انت تيجي تعملي يعني احنا بنعلمكم الشغل انتوا في الا التناحى. ايوه التناحى ايه مش سامع مش حاسه ما حسيتش قولي كده تاني. خد بس يعني والحمد لله كان المفروض ان انا بلعب مع تركيا على النهائي. احنا رسمنا خطة ماتش يعني ما كملش لان احنا لقينا البنت لعبت بطريقة تانية خالص. اللي هو الكابتن مثلا انا بلعب، احنا عندنا في المصارعة جولتين، كل جولة 3 دقايق، ما بين 3 دقايق و3 دقايق نص دقيقة راحة، بروح للمدرب بيهوي مثلا نفس ويديني مية اشرب ويقول التعليمات اللي انا المفروض اعملها لو خسرانة او كسبانة. فهو احنا كنا متفقين ان انا اخسر اول جولة 1-0، ده مشي كويس. تاني جولة استنى الاخر 20 ثانية. انتوا متفقين ان تخسري 1-0؟ ايه ده الطبيعي. انا كل ماتشاتي كده يعني كل ماتشاتي اخش العب. اتفقتوا انك تكسبي 1-0 هتكسبي 1-0. طب والشخص اللي انت بتلعبيه ده ما ملوش ما انا ما جاش. لا ما انا بفرض سيطرتي عليه. اوكي. لو لازم اسيطر على الماتش اول ما اخش احسسها بايدي سيطر على العدو. يعني هي البنت اللي ضربتني دي يعني هي متقريه تعمل كده، لو انا اضربك انرفزك اوترك واشتغل على ما في خطط بتعمل. يعني هي مش حركات قتاليه بس، هي كمان نفسيه. ده نفسيا وسرعه وهدوء وبرود وكل حاجه، اللي هو انا بارده لأبعد الحدود في الحاجات دي. يعني انا مثلا الكابتن في ماتش قبل النهائي، انا زمايلي بعد ما كسبت اصلا يعني جولي خبطوا لي على الاوضه، واحد زميلي قال لي ايه البرود ده يا بارده قتلتينا انتي اصلا ما فيش دم. اللي هو انا بلعب خسرانه عادي، اللي هو عادي. ما هو انا لو وترت نفسي او استعجلت ان انا اهاجم مثلا عشان اكسب انا اللي هخسر، لان هي اللي واقف زي ما انا بعمل هما بيعملوا. يعني انا الكابتن قال لي وقفي ماتش انت كسبانه، اكيد انا مش ههاجم
خلاص انا مش هاجم عليكي، مش انا هوقف عايزه ماتش. تخسري نقط وانت بتحاولي تهاجمي يعني بطولات تعملي غلطة العالم كده ولا كده. بطولات العالم والاولمبياد دي بتبقى حاجه غير الماتشات العاديه. ممكن احنا يعني انا البطولات اللي بلعبها في البدايات اول السنه، ممكن لو اتفرجت على الماتش اللي انا بلعبه هنا واللي بلعبه هنا مش هتقول ان انا تقول دي واحده متخلفه ودي واحده عاقله. يعني مثلا احنا بنتمرن طول السنه، بنتمرن على تكنيك جديد، حاجات جديده، فالمفروض ان احنا بنجربها. يعني انا بجربها في البطولات، اشوف ايه اللي هيمشي وايه اللي مش هيمشي. دي مشيت معايا خلاص هنميها عند سمر، عشان سمر قويه في الحته دي. لكن في بطوله العالم انا ممكن اكسب الماتش كله 6 دقايق دوت بنقطه. اللي هو احنا برضو مش مصارعه. لو انت بتلعبي حره ما بتلعبيش روماني؟ لا، هي البنات في مصر عامه في العالم كله حره، بس البنات والرجاله روماني وحره. ايه ده الرجال؟ انا ما كنتش عارف ان البنات ما فيش روماني. لا، البنات هو الاتحاد الدولي للمصارعه عامل ان البنات حره شبه الولاد اللي هم الحره، لكن الولاد روماني وحره. ده في سبب؟ يعني في سبب وراها يعني ولا؟ لا، انا عن نفسي ما اعرفش السبب. عاداتنا وتقاليدنا يعني. بس هو لا في العالم كله بقى، في العالم كله. لا انا بتكلم عاداتنا وتقاليدنا في رياضه المصارعه. لان الروماني ممكن تكون التكنيك بتاعها صعب شويه، لانهم بيختفوا حركات يعني فنيه عاليه قوي. بس الحره هي يعتبر اصعب من الروماني جدا. هي اصعب منها بمراحل ومجهود بمراحل، بس هم عاملينها كده يعني ما تعرفش حاجه ما عندهم. مش عارفه يعني. ده معلومه جميله. This podcast is powered by VOO, a mart in an app. انت كنت طول عمرك بقى حته البرود دي كانت عشان يعني طول عمرك كنت اصلا انت دخلتي التمرين وانت طول عمرك عندك التملك الاعصاب ده، ولا دي حاجه نميتيها في نفسك بعد شويه؟ مع الخبرات يعني. اللي هو انا في البدايه كنت ممكن مستعجله ان انا اكسب، يعني اخش الماتش بقى متحمسه جدا، فممكن ده يخسرني اصلا. اتفرجت على ماتشات كتير. كابتن شاف ايه اللي ممكن يبقى عندي قوي ويخليني ابقى فيه. اللي هو انا ممكن اخد 2 بون واقف عليهم 6 دقايق، لو عملت ايه مش هتعمل معايا حاجه. انا عندي الدفاع اقوى من الهجوم طبعا. بس هو على قد ما يقدر برضو الهجوم بيبقى لازم يبقى عندي قوي، بس انا اكتر الحته دي بتبقى يعني بتعامل معاها ببرود اكتر. فاللي هو انا لعبتنا عايزه قلب وبرود، فانا كلتا الحالتين انا مكتسبه الحاجتين الحمد لله. ربنا اداني منهم كتير. الحمد لله ربنا كتير. جرمق برود. لا بس برود لا بس معلش البرود ده في اللعبه بس. يعني هو ممكن في حياتي بره ما عنديش برود خالص. انت اصلا عصبيه في حياتك جدا بجد والله؟ جدا خلقك ضيق يعني جدا. ما لو عملتيه كده وانا ممكن ارميك البلكونه. ممكن تستعملي مصارعه على حقيقه؟ لا خالص. لو ممكن انا ممكن اسالك اسئله من ورا الباب الخشب ده. لا خد يا لا. انت بقالك قد ايه في المصارعه؟ انا بلعب مصارعه من اخر 2013. انا كنت بلعب كاراتيه الاول، وبعدين بقى مش عايزه اشوه سمعتي، بس انت تخليني. 2013 ده اقل من 10 سنين. ده ولا حاجه. اقل من 10 سنين ورحت الاولمبيكس مرتين وكسبتي بطوله العالم مرتين ورا بعض. ايوه، غير بقى البطولات اللي في النص كده. واول افريقيا الحمد لله من 2014 لغايه دلوقتي الحمد لله. يعني انا اول ميزاني كل سنه الحمد لله، مع اني ما عندي منافسين كتير في افريقيا. ده ايه ده السر في ايه؟ في المعلم رشدان، في الكوتش كابتن طلبه. اللي هو كابتن طلبه من 2013. ما تهزري. وهو اللي بيروح معاكي الاولمبيكس؟ هو كل بطوله بيبقى معايا. هو الكابتن مش بيبقى في النادي؟ ما هو مدرب النادي ومدرب المنتخب، ولما كان معايا. بس دي صدفه ولا هو مدرب النادي بما انك انت تاهلتي؟ لا هو كابتن طلبه. انا رحت له وهو مدرب نادي ومنتخب، وكان حاجه عظيمه يعني. اوكي. فانت بس هو لو كان مدرب نادي فقط كنت انت لما تيجي تروح المنتخب ابقى مع مدرب تاني. ايوه، بس انت بتبتدي نادي مع كابتن طلبه، دخلت المنتخب بكابتن طلبه، رحت الاولمبياد مع كابتن طلبه ده بجد المعلم رشدان بتاعي. بالظبط. هو ما بيسيبنيش في اي حاجه يعني. انا هو لا وكل ده انت بتقولي كمان من غير ما كانش عندك اي دعم ان انت بتسافري تتمرني بره كلام من ده. فده يعني ده معناه ان الكابتن دوره اهم يعني 100 مره. بالظبط. بس يعني السنه دي بس هو اللي انا بدات ان انا اتمرن من غير اي حاجه، لان انا كان عندي هدف معين ان انا عايزه اثبت. يعني من غير اي حاجه؟ يعني المفروض اي لاعب اولمبي بطل عالم بيبقى معاه راعي. انا كان معايا راعي، وبعدين سبت الراعي لظروف كده. يعني انا ما كنتش مرتاحه نفسيا ان انا اكمل مع الراعي،
وبعدين ابتدأت ان انا اشتغل على نفسي. حبيت اثبت ان مش شرط يبقى معايا راعي، مش شرط يبقى في ظروف حواليا مش مساعداني ان انا ابقى بطل. بحب ان انا انافس نفسي، اللي هو انا لا انا قادره ان انا احقق نتيجه، ونتيجه ما حصلش قبل كده، عكس ناس كتير ممكن تسافر معسكرات وتعمل بطولات وفي الاخر ما يوصلوش للهدف اللي انا وصلت له. فكان تحدي مع نفسي ان انا لا انا هعمل ده وهوصل لده. هو ايه بيبقى دور الراعي بالظبط؟ مثلا معسكرات خارجيه، يعمل لك تيم، دكتور. سوري معلش، احنا بنتكلم على الراعي اللي هو اللي بيبقى سبونسر. بالظبط، مش مدير اعمال او لا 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 لا. اوكي، يعني فاحنا بنتكلم دلوقتي على الراعي اللي هو ممكن يبقى شركه مثلا. بالظبط، صح. المفروض ان هو بيوفر كل وسائل الراحه للاعب. هو بقى اللي بيسفرك على حسابه معسكرات. وقصاد كده بياخد ايه؟ هو اغلب دلوقتي الرعاة مش بيجوا دايركت على اللاعب، هم بيبقى في شركه تسويق رياضي. شركه التسويق الرياضي دي بتجيب رعاة على قد ما تقدر وتختار اللعيبه المميزين. الراعي بيستفاد ايه؟ بيستفاد ان انت بتعمل له دعايه من ناحيه ان انت بتبقى لابس لوجوهات، بتصور في برنامج، بتبقى بتقول انا الراعي بتاعي كذا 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 كده يعني. ده اللي بيستفاد منه. تسويق واكسبوجر، تبقى زي لعيبه الكوره ما بيبقوا لابسين بالظبط عليها حاجات. بالظبط. بس فقررت السنه دي ان انا هعمل نتائج الاول من غير راعي بقى. من غير اي حد، انا راعي نفسي بالظبط. اللي هو انا برضو ناس زمايلي كتير قالت لي انت ايه اللي انت بتعمليه ده، انت مجنونه. بس مين بيصرف؟ الاتحاد بتاعي، الجهه الرسميه، الاتحاد والوزاره. اوكي، بس الحاجات اللي كان الراعي بيصرف عليها ما بقيتيش تعمليها اصلا؟ ما بقيتش اعملها نهائي. عملتيها لوحدك؟ عملتها لوحدي. فهي كانت يعني، فهو برضه عشان انا ابقى فاهم، فهو الاتحاد بيديكي حاجات او بيوفر حاجات معينه بالظبط على قد الدعم اللي بيجي له من الوزاره. بس لو انت عايز تعملي حاجات زياده فوق ده بتروحي الراعي، راعي خاص بقى. بالظبط كده. فده اللي انت قلتي انا خلاص انا مش هعمل. انا هكتفي ببرنامج اللي الاتحاد عامله للعيبه زمايلي كلهم، انا همشي زيهم. وقررت ان انا اقعد في معسكر تدريبي في النادي بتاعي ومع زمايلي في التمرين وخلاص على كده. اروح مثلا العب بطوله يومين 3 واجي اريح يومين 3 وارجع التمرين، هكذا. دي السنه كلها بتاعتي. ما عملتي احسن وانت من غير راعي عن ما وانت مع راعي اصلا ليه بقى؟ عشان الراعي عنده طلبات كتير. لا بحس ان انا مضغوطه، مفروض عليا ان انا اعمل حاجات معينه انا مش حباها. نفسيا ما كنتش مهيئه خالص. انت اكنك شغال وفي ستريس عليك، اللي هو انت لازم تحقق. يعني انا معايا راعي وبيديني فلوس مثلا او بيخليني اسافر سفريات، هو منتظر مني ان انا احقق، فانا بلعب تحت ضغط. مش حرة نفسي يعني. بطلتي تلعبي السمر، ده انت بتلعبي السمر وحد. بالظبط. فاللي هو انا داخله الماتش انا متوتره، الناس اللي مستنينا اكسب او اخسر دول. ده غلط. ده يعني بيتهيألي الراعي مش من حقه ان هو يتكلم معاكي اصلا في الحاجات دي. هو مش بيتكلم دايركت. هو مثلا انت اخدك بطل فعايزك بطل على طول. which مفهوم يعني. لو يعني انت هو الموضوع ما بحسوش رياضي اكتر. ايوه، لا هم ما بيبقوش مصدقين في اللعبه او في البني ادم. هم بيبقوا بالنسبه لهم هي حسبه. بالظبط. انت انا مستني ان انا هعمل هو اتس بزنس. بالظبط. اكنك فاهم، رحت عملت بقيت راعي مثلا لحد زي محمد صلاح مثلا وفجاه ساب ليفربول وخلاص، وده ما بقاش بيكسب حاجه وبتاع. رجعوه تاني المقاولين. رجعوه تاني. عندك انا بقول لها على فكره انت مشكله. لا فظيعه. مشكله فظيعه لسه، بس احنا بتسخن. عندك مدير اعمال ولا هو التسويق الرياضي؟ هو التسويق الرياضي. انا الاول كنت ماضيه اللي هو زي يعتبر احتكار، اللي هو انا ما ينفعش امضي غير لما ارجع لي مش عارف ايه. الموضوع ده كان مضايقني جدا. بعد كده لما خلصت الموضوع ده بعد بطولة العالم جه حد، بس ما مضيتش كده خالص. مضيت اللي هو انا حرة نفسي اعمل اللي انا عايزاه. مضيتي بس حطيتي شروطك. يعني احنا دلوقتي لو في واحدة عايزة تبقى في المصارعة وعايزة تبقى زيك وبتاع وداخلة وابتدت البنت تبقى كويسة، تقولي لها ايه من اللي انت اتعلمتيه من ال9 سنين دول؟ شايفة ان مفيش حاجة مستحيلة نهائي.
انا مصدقه حاجه حساها جوايا اشتغل عليها. يعني مهما يكون اللي حواليك شايفينك قليل، لا انا حاسه ان انا هبقى كويس. حتى لو فشلت ممكن تفشل كذا مره بس هتوصل له. لان انا في بدايه المصارعه ما حدش كان، يعني ما كانش فيه مصارعه نسائيه نهائي. اخرنا نجيب اول افريقيا، ان احنا نعدي نكسب حد من اوروبا او اسيا او كانت مستحيله. كان مثلا حد بيشارك ممكن يخسر من اول 10 ثواني، ودي عندنا كارثه. تخيل انت مثلا دعم بيجي لك من وزاره او اتحاد، سفر مثلا سفريه ب 150 200 الف جنيه على يروح يلعب 10 ثواني ويرجع. دي كارثه. بص انت واخد بالك من طريقه الكلام اوريدي فيها ضغط وتوتر جدا. ان بقت طريقه تفكيرك عامله كده اصلا. يعني انت دلوقتي لما جيتي تديني اكزامبل ما قلتيش مش عارف روحي لا قلتي لما يبقوا دافعين 150 200 وبتاع وتروح ايوه ده حقيقه. اقول لك بصراحه، يعني كل الناس اللي المفروض يخشوا يبقوا داخلين الرياضيين اللي عايزين ياخدها احترافيا لازم يفكروا كده بالزبط. عشان يبقوا جامدين ويعرفوا يوصلوا للمراكز معينه هم لازم يفكروا كده، او يجي لهم حاله نفسيه وما لا بس هي حاجة. جوه ما هي انت الرياضه يعني انت اللي قولي لي، بس انا بشوف دايما ان الرياضيين لازم يبقى هو قوي، يعني مخ لازم يبقى بيفكر وعنده زي ما انت بتقولي مش برود. بس احنا ما عندناش وعي رياضي خالص. ما بالظبط. يعني احنا كلاعيبه، انا مثلا انا لسه حاساه من قريب، يعني من اخر فتره. لا ولما هي دخلت الموضوع بايديها، لما انا حسيت فيه ضغوطات. يعني انا رجعت من الاولمبياد اعتزلت، قلت مش هلعب تاني نهائي. ضغط بطريقه مش طبيعيه من كل جهه. انت بيضغط عليك، انت لازم تحقق. ممكن ضغط نفسي مش رياضي. نفسي انت ممكن ممكن تتكلم معايا انت وتقول لي سمر انت قويه ولازم، ممكن ده ما يجيش معايا باثر ايجابي، يبقى اثر سلبي. لازم تكسبي، لازم انت اللي عليك العين، انت اللي شغل ايوه ده جه معايا باثر سلبي. ما كسبتش، رجعت خلاص مش هلعب تاني، انا بضيع وقت وي مش هلعب تاني. بعديها باسبوع الكابتن اتكلم معايا كتير جدا، قال لي مجهودك وتعبك وانتي جاهزه. كان فاضل شهر بطوله العالم اللي هي ال21 اللي جبت فيها برونز من النرويج. انت لازم تثبتي نفسك للناس اللي هم شايفين ان انت ولا حاجه وخلاص، بعد كده بطلي. اللي هو انت ما تسيبيش الدنيا كده. رميها لك انت تاني. انا فكرت في الكلام، لا عنده حق. انا مش هسيبها وانا خسرانه، لا انا هسيبها وانا كسبانه. وبعدين اللي انتوا قلتوه ده كله غلط. الضغط اللي انتوا ضغطوه عليا وانتوا مش معترفين ان انتوا ضغطتوا وعملتوا، لا ده غلط. فرحت بطوله العالم، كانت بعد الاولمبياد بشهر. جبت برونز، وكانت اول ميداليه نسائيه في المصارعه كلها في مصر. جيت ناس وكل حاجه. البرونز دي كانت اول ميداليه لمصر نسائيه لمصر في المصارعه. جم ناس وكل حاجه، اكيد مفيش اي حاجه حصلت خالص. وبقيت انت بطل عالم، بقيت بطل عالم بعد ما انت فاشل ومش هتقدر، والسيستم اللي كنت ماشي عليه ده غلط، وتفكيرك كان غلط. دلوقتي داخلين بالاحضان وبتاع. بس انا بعرف اتعامل كويس يعني. لو انا ممكن اكسب اي حد قدامي، يعني ردي بيبقى خلاص بقى انا كسبت نفسي وارتحت هديت شويه. بعد ما رجعت برضو مش حساها، يعني هو مش ده. عارفه لما بتبقى عندك احساس اللي هو مش ده اللي انا عايزه اوصل له، او لا انا عندي اكتر واكتر واكتر. فبدات بقى اللي هو انا خلاص، انا يا جماعه ستوب، انا مش عايزه القصه دي، انا عايزه اكمل لوحدي. طبعا مهاجمات وبقيت اعمل كده. عارف انت بتعمل كده في صوت حواليا بس انا مش سامعاه، يعني جايبه يعني قطن كده حاطه ومش شايفه. هو انا شايفه تمريني الكابتن خلاص. يعني انا في ناس كتير بتيجي تكلمني تقول لي انا كلمتك في التمرين على فكره. انت كلمتني في التمرين، انا ما خدتش بالي خالص. انت في حته ودي فعلا حقيقه فيا. يعني انا لما الناس بقت تتعود ان انا ما اخش التمرين، انا شايفه اللاعب اللي بيتمرن معايا والكابتن، لو انا مش عايزه اشوف حد اصلا. فبس بقى انا ثبتت نفسي، وصلت نهائي. برضو فرحه الفضه هي كانت حلوه، بس برضو لسه لسه ناقصها اول ده اللي هو يعني ايوه بالظبط لسه. يعني تصنيفي اول على العالم برضو، يعني اثبت بقى عليه. اللي هو انا مش هفرح ان انا عملت كده، ما ممكن ينزل في ثانيه. انا لازم احافظ بقى على كده. بيبقى صعب، الحفاظ بيبقى صعب جدا. على فكره الحته اللي انت بتتكلمي فيها دي من اهم الحتت اصلا، لان هي من اقل الحتت اللي الناس بتتكلم فيها. والوعي ده موجود جامد بره مصر، بالذات في اللعبه الكبيره. بس وعشان كده دلوقتي بقى في حاجات زي العلاج النفسي بتاع للناس المحترفه رياضيا، وعلى طول قاعدين معاهم. بس عايزه اقول لك
برضو احنا ما عندناش نفسي رياضي. مع احترامي لاي حد، نفسي رياضي اللي هو انا لاعب. في المصارعه ولا انتوا في مصر؟ في مصر ما عندناش لسه نفسي جديده، حتى في الكوره ما فيش. لا انا ما اعرفش الكوره، انا مش عارفه، بس هيبقى موجود، بس هو لسه ما بقاش بالقوه اللي زي يعني، لسه محتاج لسه قدامه كتير، لان هو اصلا كلها حاجه جديده. يعني اللي هو انا متخصص في الرياضه، يعني ما تجيبش حد بالزبط. طبيب ويتابع مع رياضي، ما انت مش فاهم دماغ الرياضي ايه. ما انا ممكن اقعد اتكلم معاك وهات وي في الاخر انا ما وصلتكش للاحساس، وانا مش عايز اتكلم معاك اصلا. لا، وغير اللي انتوا بتعملوه واللي انتوا بتحسوا بيه مختلف عن اي حد والحاجات اللي بالظبط. ومهما هو ممكن يكون معلومته صح بالنسبه لنا، هو طبعا دكتور معلومته صح، بس مش عارف يوصلها بالطريقه الرياضيه او الاحساس اللي انا المفهوم الرياضي. في فرق ما بين واحد عنده ضغط نفسي وواحد عنده ضغط نفسي وتحت الانوار وبيلعب حاجات في حاجات رياضه وممكن يكسب ممكن يخسر. دي قصص مش صعبه قوي على دكتور عادي ان هو يتخيلها، لا طبعا هي مختلفه طبعا. كل مجال بيبقى ليه فكر وشردان كده غريب غير التاني يعني. طب عايزين نزود يا جماعه ميجر يبقى طبيب نفسي رياضي جماعة. لا هو موجود، بس هو لسه ما اتشهرش، بس هو موجود. موجود عشان نبتدي نشغله. لا عن نفسي انا مش عايزه دكتور نفسي خالص عشان هيتجنن مني. لو في حاجه كلميني. لا بلاش انت برضه. قعدت معاك شويه احس اللي هو ايه انتي بقى ايه نظامك. لا تلاقيني فاهم اللي هو خدي نفس عميق هدي اعصابك. طب بمناسبه التمارين، انت حكيتي ان التمارين وراعي ومن غير راعي وبتاع ومعسكرات وما بروحش، التمارين دي بتبقى عامله ازاي بقى؟ من ناحيه ايه؟ من ناحيه مروني قد ايه في اليوم؟ كل حاجه عشان تأهلي تبقي مؤهله انك تروحي بطوله عالم او اولمبياد او كده. مبدئيا مش بتمرن مع بنات. ايه ده وش كده؟ ده وش كده خبطه كده نرمي ارضيه كده رش ميه كده. ما بتمرنش مع بنات بجد والله؟ ما بتمرنش مع بنات، مع اولاد. الفكره ان الكابتن اول حد يعني هو مش عارفه اقولها ازاي، افتكس ان البنت تتمرن مع ولد، وكان ده الناس كله ضد، بيهاجموه طبعا، بيهاجموه، ده قتلوه. انت ازاي تلاعب بنت مع ولد؟ انت عايز مش عارف ايه. ده كابتن طلبه. ودخلوا بقى اولا حرام وحلال، بعد كده ما جاتش معاهم، ده هتكسرها ده يكسرها، ده مفيش فروقات يعني، مفيش اصلا مقارنه ما بين ولد وبنت في المصارعه. فطبعا هو ما اسمع لهمش، وانا طبعا عندي الحته دي ما اسمعش لحد اصلا. عايز يقول حاجه اللي يقول اللي عايز المهم ان انا وصلت لفين دلوقتي وكله بقى يعمل زينا. اللي هو انا اول ما بدات المصارعه كان شايف فيه فروقات ما بيني وما بين البنات، اللي هو انا اعمل كده الاقي البنت على وشها، اعمل كده كتفي على ايديها اصابه، طب اعمل لها ايه دي؟ اجيب لها منين؟ ولا اصلا في معسكرات خارجيه ولا في اي حاجه؟ فجاب ولد الاول ميزانه صغير وسنه صغير اتمرن معايا. يعني لو اشوف كده ايه القصه هتمشي ازاي يعني. فاتمرنا عاجبني بتشرح كتكوت كده دي معادله كيميائيه كبيره قوي على فكره، صعبه جدا. وبعدين ابتديت تتمرن. بعدين الحمد لله حسيت بفرق كبير قوي، اللي هو خلاص هي دي اللي احنا نشتغل عليها، اللي هو هو ده اللي انا هعوضه مفيش معسكرات، مفيش احتكاك، لان مفيش بنات اصلا قويه تعلي مستوايا. بالذات في المنطقه حواليكي كمان. لا في مصر قصدي، مصر مفيش لازم تطلعي بره مصر عشان تلاقي. ولو لعبت مع بنات عمري ما هكسب، مش جوله دقيقه اقف على بساط، استحاله. تتكلم في ناس ميته اصلا ما جوش. شوف ما جوش، انت هتلعب مع الولد تكتسب بسرعه. لحظه، هو في كام بنت بتلعب مصارعه في مصر دلوقتي؟ لا كتير دلوقتي. يعني دلوقتي في بنات يقدروا يتمرنوا معاكي؟ معايا لا برضه انا ما بتمرن. لا، ما هي بتتمرن مع اولاد بقالها كتير، فبالنسبه لها دلوقتي خلاص الموضوع بالنسبه لي كده عدى. ممكن يبقى في واحده تانية ابتدت تبقى جامده وجايه حتى مهما يعني وصل في بنات كويسين جدا دلوقتي، بس مهما خلاص يعني لو انا هي اوريدي راحت في حته معينه، ما فيش مش هنافس، ما فيش يعني. حتى لو هلعب تكنيك بحس في انا متعوده على رتم معين خلاص، لو انا
انا ممكن وانا غمض ايدي بتعمل كده فخلاص مش بقى انا لازم افتح عشان ايدي تعمل كده. فهو انا خدت على السرعه، على القوه، على الجلد اللي انا خدته منهم، اللي هو انا يعني في استحمال معين. الاول اتمرمطت الصراحه يعني كانوا بيمرمطوني بس انا دلوقتي يعني الموضوع فرق معايا كتير. يعني في ناس بتيجي تتمرن معايا يعني حابين تمرين سمر، لا انا هتمرن مع سمر عشان سمر يعني بنقوم تمرينه مش بنموت التمرين بس. احنا كان عندنا حلقه قبل كده كنا بنتكلم عن الامام ايه والجوجيتسو والتمرين مارشال ارتس عامه. عامه. وقام كريم سال قال عادي ان البنت تتمرن مع ولد ولا لا؟ وابتدى الراجل يشرح، نزلناها على السوشيال ميديا. الدنيا اتشقلبت فانه اتجاه في كله حرام وحلال. حرام وحلال. فرق القوة الجسمانية بين الرجل والمرأة، ما في طفرات ماشي. ما انا بقول لك لا ما هو طبعا ده في طفرات ده اكيد. انا بقول لك اللي حصل يعني الدنيا اتقلبت تماما. ولدرجة ان احنا افتكرنا انه في مصر ما فيش حد بيعمل كده غير هو احنا كل الالعاب بتعمل كده، الالعاب الفردية كلها بتعمل كده. الفايت كله بيعمل كده. ما فيش احنا في بنات مميزين فما فيش عندنا امكانيات فبنضطر ان احنا نتجه للاتجاه ده. هو كمان الحاجة اللي كانت الطريق التاني اللي احنا جالنا كتير قوي على السوشيال ميديا كانت ان في البنات في بنات كانت واخداها اللي هو لا انا على فكرة احنا زي عندنا كقوة جسمانية احنا زينا زي الولاد. فعشان كده هم كانوا واخدينها كده، واخدينها اللي هو يعني ايه يعني احنا اضعف. لا هي متأسس كده خالص. يعني انا شايفه ان الطريقه دي غلط. اللي هو انا بنت مهما كان انا بنت، انا الولد وسيله مساعده ان انا خليني انا كويسه، لكن انا قوتي شبه الولد دي استحاله. فانت شايفه ان في فروقات؟ ده شيء اساسي. يعني انا بتمرن مع الولد عشان يعني اعلي من مستوايا مش عشان انافسه. هتفضلوا واخديننا كوسائل لحد امتى؟ قلت لك بس الولد وسيله. لا هو مش وسيله، اللي هو يعني بس هو احنا بنكتسب منهم. ايوه يعني بس برضه يا سياسي انت ارجع الى الخلف. برافو. حلوه متدربه. لا سافر يا ابني. ايوه يا باشا يا باشا انا لا حلوه تشوفوني دلوقتي. طب يعني مثلا قولي لي لو انت عندك بطوله كمان سنه بتحضري التمرين ازاي؟ يعني هو بيبقى اقل في الاول واكتر في الاخر بيبقى؟ التمرين عندنا بيتقسم لكذا حاجه، اللي هو فتره اعداد وبعدين ممكن يكون فتره قبل البطوله دي بنشتغل في شغل فني بس والتكنيك ماتشات هنعمل ايه في الماتش نشتغل عليه. ونبدا بقى لما بنجهز للشغل البدني بنشتغل بقى اللي هو شغل التراك والاثقال ويعلي مستواي البدني ونفسي عشان اقدر ان انا لما اكون في ماتش اقدر ان انا اكمله للاخر بمعنى صح. لما بنيجي نخش مثلا في فتره بطولات بنشتغل على الجانب الفني اكتر. لو احنا مطلعش من على البساط اللي هو انا الكابتن مثلا بيديني حركه معينه بنقعد نعيد فيها يعني قبل البطوله بفتره كبيره وبيحطني في مواقف كتير في التمرين على الحركه دي. او مثلا في لعيبه بنتفرج على الماتشات بتاعتها دي اللي انا هلعبها الماتش الجاي فبتشتغل على كذا فانا لازم اشتغل على كذا عشان الموضوع يبقى معاكس ليها اللي هي ما تعرفش تاخد فيها الحركه ديت. اعرف ادنفس كويس، اعرف اهاجم كويس، هدنفس امتى، ههاجم امتى، موضوع كبير جدا كده. او لو في حاجه معينه انت عارفه انها هتنفع معاها فانت تقعد تشتغل على الحركه دي كتير بالزبط. عشان هي دي اللي هتشتغل عشان تركزي معاها. بتذاكروا بعض يعني؟ طبعا قبل كل بطوله بنبقى عارفين مثلا الاسماء بتنزل اللي هنلعب معاها، الناس اللي احنا عارفين ان هم بينافسوا معانا او نفس المستوى بتاعي. ايه اللي هيكسبني الماتش؟ هي تركايه صغيره لو انا ههاجم امتى، اقدم امتى، هستنى شويه امتى، هخسر نفسي اول جوله هكسب نفسي تاني جوله والعكس. طب ايه اكتر حاجه بتاخد منك وقت، البدني ولا الذهني ولا ايه؟ انهي اعداد، انهي فتره في الاعداد؟ والله كلهم واحد. كلهم واحد كلهم قتل. مفيش حاجه اصعب من حد؟ لا كلهم بنفس الصعوبه، مش صعوبه ان هو صعب حد يعملها، لا التركيز بيبقى صعب. انت فتره البدني بيبقى لازم تبقى مركز جامد عشان ما تتصابش، لان انت بتعلى بالحمل جامد قوي. اللي هو انا لازم اطلع كل باوري كل طاقتي عشان اجيب يعني اخر عندي. اللي هو انت ممكن تكون بتعمل تمرين ونفسك خلاص راح
بتتمرني قد ايه في اليوم وقت البدني؟ بتمرن تمرينتين في اليوم. عامة يعني انا بتمرن تمرينتين في اليوم. ووقت الاعداد برضو تمرينتين؟ تمرينتين في اليوم، وساعات بيبقوا 3 الاعداد يعني الصبح بعد الظهر. طب بالليل. وبتعملي ايه علشان ما تتصابيش؟ بتعملي حاجات بقى زي اللي هي لازم الحمامات recover. الساقعه لازم والريكفري؟ ريكفر. ده الريكفري ده في اليوم احنا بنعمله في بتعملي اليوم. ايه بقى ريكفري؟ ممكن مثلا في جردل تلج جردل برميل التلج ذات نفسه. تخشي كل بنام جواه اصلا ايوه عشان جسمي بجد فوق. والله. لا. عملتي قد ايه؟ كام دقيقه؟ كام دقيقة؟ لا احنا بنعمله من 8 ل 11 ايه ده؟ تلج. من 8 ل طيب. 11؟ 8 دقايق ل 11. من 8 ساعات ل 11 ساعه. لا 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 كده الساعه انتقل 8 ل الى 11 رحمة كل الله. يوم؟ لا من 8 دقايق ل 11 لا دقيقة. بهزر. ده كده الناس يقولوا انت هبلة ولا ايه؟ انا كل يوم الساعه 8 ل 11 عشان كده. كده برد. عشان كده بقعد كل يوم من 8 ل 11 ساعه في جردل تلج. طب بقية اليوم بقضيه ايه؟ مش فاهم. بقضيه في الساونا اكيد. بنقعد لازم يوم في الاسبوع بيبقى مساج بقى وساونا، وبنروق على حالنا كده. بنخش بقى اليوم ده بقى ايه، تاخد السماعه بتاعتك، تقعد بقى ايه تستجم كده. وانا داخله استجم، مش عايزه حد يكلمني، ممكن الموبايل في اي حته ده يوم في الاسبوع. اوكي. ده اليوم الافراج بتاعنا، اللي هو الراحه. فسحه بقى، ده يوم فسحه. تخطف الفوطه بتاعتك وجاري بقى على المكان. عندي موضوعين عايز افتحهم، بس عايز نفتح ايه الاول؟ النشأة ولا المسلسل؟ كنت حاسه بايه لما جم قالوا لك هنعمل مسلسل عليكي؟ انا اخده الموضوع في البدايه اللي هو انتوا بتهزروا بقى ولا ايه؟ سرعه ايه اللي انتوا تعملوها في المسلسل ده؟ وهتجيبوا بنت تخلوها تلعب بسرعه؟ طب انا هلعب، طب انا هعمل، انا مش فاهماه، وانا ما كنتش فاهمه اصلا ايه اللي هيحصل. كنت حاسه ان انت ممكن يبقوا هم بيقولوا لك ان انت اللي تمثلي مثلا؟ لا انا قلت هم مثلا هيجيبوا حد هيحكي القصه، بس انا اللي يعني انا اللي هعمل المصارعه، لان انا مفيش حد هجيبه ممثل طول. مين هيعرف يعمل الحركات دي وبتاع؟ اللي هو انا جابوا لي يعني قالوا لي انت في حد هيعمل، فانا قعدت كده شويه وما ردتش. يا بنتي ردي، هتعرفي تظبطي معاهم، مش عارفه تظبطي معاها، تدربيها يعني. ايوه اللي هو انا اعلمها وقفه اللعبه، تخطف حركه عشان مش تتكلمي بقى في بدايات خالص بقى، دي اللي هو تقفي ازاي اصلا. لا بس هو مش كده بس، كمان ده هي المفروض تتعلم انت بتتكلمي ازاي. لا سيبك من الكلام ده سهل، اي مصر هيلقطها. لكن شيب مصارعه، الوقفه او القعده، كل حاجه، اللبس اللي انا بلبسه هيبقى عليها عامل ازاي. وانا شكلي في الصوره، لو انت جبت صوره وجبت حد عادي طبعا الفل اللي انت ازاي يعني اللي هو شي هالك ايه بس لا يعني اخر وقت لما جابوا هلا، هي جسمها رياضي وحبت الموضوع قوي، ولا وبدات تستوعب بسرعه. لا وعملت الخناقه، وانا يعني كان في خناقه حصلت في المركز الاولمبي وحكوها في المسلسل ان انا خناقه مش فايت. اتخانقت لا اتخانقت مع ناس عشان الكابتن بتاعي، كانوا في ناس جايين يتخانقوا معاه، فمسكتهم روقت عليهم. ما تهزريش والله. هو انا قلت ما تهزريش وانا خايف صح؟ بتضحك على ايه؟ لا انا عجبتني فانا دخلت روقت عليهم. بس كانت قاعده زهقانه. فهي اللي عملت الخناقه. وكان في مشهد كده في المسلسل حد بيخطف التليفون مني، فاخدته حركه عندها اسمها براولي. ويعني براولي هقول لنا بنعملها. لا بس في خناقه موضوع صعب. حركتي في اي خناقه اصلا. دخلتي ضربتي رجاله يعني؟ كام واحد؟ فانو خناقه. يلا يا بابا. يلا يا ابني ما كانت مشينا. فانو خناقه في اللي كانت بتاعت المركز. طب ممكن نمرتك عشان اتخانقت في اسكندريه بس. حسن ابن جليل ولا حسن ايه؟ حسن كان بيقول له ايه؟ هات لي يا ابني الشومه انت بتفكر في سؤال ولا انت سكت ولا مش هتكمل؟ انا خفت بصراحه يعني. ابتديت اللي هو ايه، ابتديت لازم افكر كويس قوي في اسئلتي. لا بس انتوا صحابي يعني، عشان ما يتروقش عليا. لا مش هعمل كده. انا عجبتني اصلا، انا هستعمل بعد كده هروق عليك دي. طب ايه والله ما بقيت عارف. لا انا هكمل لك. طب انا عمال استعيد كوك. المسلسل بس بعدين لقيت فيه بقى ناس كتير قوي اتجهت للرياضه في المصارعه بالذات. يعني في بنات كتير، انا اتفرجت على المسلسل والمصارعه دي جميله ماما، انا عايزه ابقى زي بص بقى بتاع الكومنتات.
ماما انا ماشيه في الشارع واقفه مثلا بجيب حاجه، ماما كابتن سمرة هي اللي ضربت العيال بالخناقه. انت بقيتي مشهوره بالخناقه مش بالخناقة. بالبطولات. لو انا يعني الموضوع اتحول للخناقه مش بقى الموضوع ضحك يعني. لو انا يا مامي انا عايزه ابقى شبه كابتن سمر لما ضربت الناس في المسلسل، عايزه العب مصارعه. انا واخده فضه وذهب وضربه فضه قصدي وبرونز وضربه 3. ضربه 3 انا دي بتكمل دي اهم بقى. بس لقيت ان في ايجابيات كتير، لان استحاله حد يعملوا مسلسل العاب فرديه، دي برضو حاجه. طب ما فكرتيش تقولي لهم مثلا خلوني انا اللي اعمله؟ انا قلت لهم فعلا كده، قلت لهم انا قلت لهم لا انا عايزه اعمل المصارعه، لان انا ان في يبقى في ممثل بس حته المصارعه انا هشرح. لا يعني انا قصدي تعمليه كله بالتمثيل. هم قالوا ان مش هينفع انتي تطلعي بس انت كنت عايزه. انا كنت عايزه قلت له، قالوا لي مش هينفع انتي والبنتين هدايا وفريال مش هيعرفوا، يعني انا ممكن انا جريئه ممكن اعمل كده، هم مش هيبقى قدامي الكاميرا، مش عايزين يعني عايزين يشدوا الناس عشان ما يبقاش حد حقيقي واثنين ممثلين هيبقى في تناقض. فقالوا لي يا ريت احنا كنا نتمنى كده بس مش بس انت عايزه تمثلي ولا بس هو ده؟ لا عايزه امثل اكشن بجد؟ على فكره طب والله العظيم تبقى خطيره. عايزه عادي جدا وحياه ربنا تبقى خطيره. عايزه امثل اكشن اخر الدنيا، بدل بقى ما نعمل دوبرين ومش عارف ايه وبعد كده نجيبه وشها. بس عايز اقول لك حاجه، انت لو بداتي وبقيتي ممثله شاطره ومشهوره وبتاع هتيجي في حته هتقولي لا انا هتقولي دوبلير. انا استحاله. لا بحب الضرب قوي، هتلاقي مبسوطه. انا بحب اروق على الناس. بعد يابا الشهره والمش عارف ايه وكده هيقول لك عارف اللبناني لما يقول لك ترويقه، انا واخد الترويقه بتاعتي بتكيف بتمثل. استحاله يعني اللي هو انا بحب اضرب، انا بحس ان يعني في ممكن ناس ما بتخش بالها، بس انا بحس ان انا باخد بالي، ما اعرفش ازاي لما بتفرج على حاجه حد بنت بتضرب حد بحسها ان هي مش بحسها فيك قوي. لا بس انت برضه عشان عارفه ايه اللي بيحصل. لا عشان بروفيشنال. يعني لا مش عارفه يعني لو انا برضه ما شدتنيش اللي هو زي ما بتفرج على فيلم الناس الاجانب بحس ان الموضوع جد قوي. لا البنات فعلا بيلعبوا رياضه وهم الممثلين بيلعبوا فعلا، دي حقيقه مش جايبين دوبرين بقى. الموضوع بيبقى حلو لو انت الكاميرا صورت فعلا مشهد حقيقي، بيبقى بيشد الناس. في رحنا كنت انا قاعد في امريكا 6 شهور كده، كنت بصور فيلم، فقابلت واحده اسمها ماي لينج، ممثله في هوليوود مشهوره وبتاع، وعارفه وندر وومن كانت واحده منهم. تمام. فكلمتها مره وقلت لها عايزه اتمرن اسلحه، فاخدتني بقى اتاري هي كل يوم الصبح بتنزل صباح الخير جيم ورياضه وبتاع، وبعدين بتروح اسلحه في البارك، اسلحه اللي هو سيوف وبتاع وحاجات وان شاء الله بازات وكده. دي حياتها كل يوم عشان هي بتحب التمثيل، وهي جسمها وطريقتها والتكنيك بتاعها يليق ان هي تبقى فايتر. ايوه فاهمه؟ كل بقى الافلام اللي ممكن تتخيليها من اول بقى مارفل وبتاع ووندر وومن وكل الحاجات دي هي موجوده فيهم. طيب فانت ممكن تبقي كده عادي. والله انا مستعده. هل من متقدم فليتقدم؟ يوم طيب نرجع للمشهد. مش عايز يمثل. وقبل بقى بما ان انت عايزه تعملي كده، عمرك فكرتي ان انت تطلعي من المصارعه وتخشي حاجه زي الMMA الميكس مارشال ارتس، الالعاب القتاليه؟ لسه قايلها هل من متقدم فليتقدم. اي حاجه، انا اي حاجه معاكم، انا اي حاجه فيها ضربه. لان دي اللي هي اللي واخده الصيت دلوقتي. بص انا اتعرض عليا اصلا، بس انا بيجولي في اوقات اللي هو انا بيبقى عندي بطوله مهمه جدا، يعني بطوله العالم، سيب بطوله العالم مصارعه ولعبه اولمبيه وحاجه كده شيك، واروح ديب ما انا عايزه دي في وقت بتاعت القفص. فدي عايزاها في وقت انا ما اكونش عندي التزام مهم جدا في المصارعه، يعني حط هدف فيها لازم اوصل له. فاكيد بس بتفكري تعمليهم هما الاثنين مع بعض ولا هتوقفي مثلا مصارعه خالص ساعتها؟ لا مش هوقف، بس بيبقى عندي برنامج تدريب فمش هلخبطه عشان اروح. واكيد الMMA دي عايزه بوكس، عايزه بس انت عندك كاراتيه. عندي كاراتيه. انت كده عندك البوكسات نوعا ما يعني. والبوكسات عندي بقى مش بوكسات كاراتيه، اللي هو عايزه اقول لك انا سبت الكاراتيه بس مش انا خايف من القصه دي. ايش العيشه دي؟ بس خايف من القصه دي، العيشه القاسيه دي. انا مش هخوفك بس انا اخوات يا عيني.
بص هو انا كاراتيه اصلا سبته لسببين. اولا كنت كل ما اخش بطوله اخسر، مش بخسر عشان انا وحشه في اللعبه، عشان بتلبسي الواد في وشه. فاهمني؟ ما عرفش اكمل. ما عرفش اكمل. انا فاهم هي رايحه فين. فتعقدت بجد اللي هو انا طب اعمل ايه. الكابتن اللي هو مدربي في الكاراتيه يا حبيبتي ما بنضربش. اعمل لك ايه؟ طب انا عايزك تلعب اعمل كده، عارفه الريشه؟ ببص له كده عايزه اقول له انت بتعقدني بقى ولا انت مش طايقني ولا كارهني ولا جابني اتمرن على عمود. قال لي بصي انا هكسر لك رجلك. قلت له ايه؟ قال لي هكسر لك رجلك، اضربي بقى في العمود ده كسريه. عمود ايه؟ عمود خرسانه، عمود في النادي. بقيت يعني هو اضرب عليه كده. عايزه اقول لك ان العمود اتأثر وانا ما اتأثر. العمود ده بقى عمود اثري دلوقتي. ما اتأثرتش والله بجد. ايه ده الله يرحمه. انا الله يرحمنا نعتبرين انا ده. يا عم بس تضرب بقى. في عمود يا عم، العمود سبت بقى الكاراتيه واتجهت للعبه. واتجهت للعمدان من لعبه لذيذه، المصارعه مش قويه جدا خالص. لا عادي، دي لقاء خالص. يس كله. طيب يعني انت كده جاهزه، انت فعلا انت بما ان انت بقى عندك ارضي، اي حاجه ارضي، اي لعبه قتاليه، المصارعه حاجات الفاول عندنا في اللعبه المصارعه تمشي في الMMA بالظبط. يعني انا مثلا ممكن اخد حركه في المصارعه تفول لي، ما ينفعش. انا ممكن اخدها في الMMA ويلا بقى دوس لغايه ما اموت اللي قدامي. وانت بتلعبي مصارعه حره. المصارعه يعني الناس اللي بتطلع من مصارعه حره بيروحوا MMA احسن ناس، جبارين. المصارعه الروماني اجدع ناس كمان. المصارعه شايفاك الروماني دي مجاملات. دول الاسكندرانيه عامه بقى مجاملات. يعني انا بقيت خلاص، انا قاعد في الحلقه بتفرج عليكم. لا بس بجد في المصارعه الروماني النقله بتاعتها للاماميه صعبه قوي. دايما الناس بتقع، لكن المصارعه الحره عشان بتقدري تجيبي بالايدين رجلين، تقدري عندك مجال اوسع. انا رحت لعبت ماتشين هنا في مصر اماميه بس كان من 3-4 سنين. فكنت دخلت وجي الحكم. كل ما انت تعرف السنتير عندنا في اللعبه مصارعه لا شبه يعني بتمسك حد من ظهره وبتعمل تقوس بيه كده لورا. فكانوا سوبلكس مثلا زي كده. بس انا بقى كنت واخده بتقوس زياده عن اللزوم. فالحكم كل ما اخش لي لا كسبت اول ماتش، جيت تاني ماتش بقى مع البنت الفايتر اللي هي في مصر، هو يقول لي لا استخدمي رجلك وايدك. قلت له ما بلاش انا رجلي وايدي. بالذات في السوفليكس ده. قلت له بلاش انا رجلي وايدي. قال لي لا ما تلعبيش مصارعه، انت بتاعت مصارعه. هو مفكرني ما اعرفش اضرب بالرجل. انا عايزه اقول لك والله افتكر اليوم ده. تعالى اوريك العمود. ببص لصاحبي بره قال له بلاش رجلي. بلاش رجليها. فوقفت كده شويه قلت لها اضرب برجلي. اضرب برجلي يا انسه؟ متاكده؟ يعني عايز اقول لك كل الناس اللي كانت واقفه الحكم قال لي حضرتك بره انت بتهزري. راحت امك اضرب برجلي. والنعمه دي اضرب برجلي. بس بعد كده راح اول ضربه انا ايه قلت له طب خلاص بقى انت عايز تضربني ماشي انا هوريك بقى. انا غيرت تطرد من البطوله. سنطرت البنت عند ترابيزه الحكام، عند الترابيزه. بص بقى ولا كده عطيتها واحده بقى برجلي جبنه رومي بالطماطم بالظبط كده. دخلت راح خدت ما تهزريش الترابيزه والله العظيم. الترابيزه وقعت والحكام كانوا حاطين بقى ايه شتم شريف. كان نفسي قوي في الناس كده. انت عمرك حد شك ان انت بتاخدي ستيرويدز او حاجات او كده؟ يوه ده بص ده اساسي. ده اساسي. انا سمر استحاله توصل للمرحله دي كده. اللي هو انا بتمرن مع اولاد وبتمرن تمرين عنيف جدا. الكابتن لو شفته هو بيمرني هتقول انت راجل مفتري اللي بتعمله فيها ده. لو انا ممكن ساعات ما ببقاش قادره ارفع دراعي مع فبيعملوا لك بقى تحاليل كله. يعني انا باجي قبل فتره البطولات بحس ان هم يعني قبل البطوله مثلا ب10 ايام الاقيهم بيجوا لي على طول. يعني كل 10 ايام الاقيهم بيجوا يحضروا لي. ده الاتحاد؟ لا ده انا اصلا اي حد بيعمل نتائج عالميه كده بيتحط على برنامج اسمه وير اباوت.
ده للناس المصنفين بس. ممكن يجوني في اي لحظه، يعني ممكن يكون مين هم الاتحاد الدولي، النادي يجولك في مصر؟ يجولي مم. يعني بيجوا في اي وقت. ممكن مثلا الفجر يخبطوا عايزين نحل دلوقتي في بيتكم ولا في المعسكر؟ انا بسجل انا بكون متواجده فين كل يوم؟ سيستم كده. ايه ده؟ مش كل يوم. انا قاعده مثلا في اسكندريه في النادي بتاعي، انا مسجله منطقه. لا المكان اللي انا فيه اكني متراقبه. لو انتي من مثلا انا في القاهره، انا متواجده من القاهره من اليوم كذا لليوم كذا، راجعه اليوم كذا، هبقى في المكان ده، لازم اسجل كده. لو انا مثلا اتخالفت بيدوك انذار اول مره وتاني مره، والتالتة بتتوقف ان انت بتتهرب من ان انت تحلل، يبقى انت اخد حاجه. بقول لك ايه، تبقى خطيره لو خبطوا دلوقتي. انا جاهز يخشوا معانا، خد دراعي. بس فده بيبقى يعني سبوت على الناس اللي هو اصلا بيعملوا نتائج كتير. طب بقول لك ايه بقى، اولمبياد شغال، بطولات عالم شغال، تضربي رجاله خناقات؟ لا ما بضربش، هم اللي بيأذوا نفسيهم. لا بكام على الخناقه مش على ما هم اللي أذوا نفسيهم. انت ما ضربتهمش، هم جم خبطوا فيكي زي العمود كده بالظبط. كل ده جاي منين بقى؟ انت منين يعني قولي لي كده، نرجع لورا كده قبل ما تبقي في المصارعه. اسكندريه. من اسكندريه. بلعب كاراتيه وبعد كده لعبت مصارعه. دي معلومه عارفها كده. لا سيبك بقى من الرياضه. قولي لي بقى يعني التربيه فين في اسكندريه؟ عندك اخوات؟ دخلتي مدرسه؟ كنت داخله درست كذا؟ أيوة. دخلت فرفدوني. لا ما حدش يقدر يا باشا يعمل معايا كده. بقول يعني لا بص بقى انت كده. عايشه في اسكندريه، نص في العجمي ونص في بحري. يعني عندنا هنا، بس انا بحب بحري اكتر. تمام. لان بحب جوها. يعني بحري تحس انت فعلا في اسكندريه، غير بقى الايام اللي فاتت دي، وحس ان احنا مش اسكندرانيه اصلا من كتر اللخبطه اللي بيحصل فيها دي. انت عارف طبعا، مش عايزه اتكلم كتير. كنت اقول عندي اخوات بس كلهم ولاد. انا الوحيده اللي اتجهت الاتجاه الرياضي. كم اخ بقى؟ ما شاء الله. مامتي قعدت بقى تخلف نفسها بنت، وفي الاخر ما جاتش بنت يعني للاسف. رحت لعبت كاراتيه ومصارعه. 5 ولاد. 5 ولاد. يا العمود ده انا هتنهولك. صغيره كبيره لو اصغر واحده. ما انا بقول لك قعدت تجيب في ولاد تجيب بنت، وفي الاخر وفي حد منهم مقاتل؟ لا ما انا بقول لك ما لهمش اتجاهات خالص رياضيه. بيلعبوا بيانو بقى، اللي بيرسم. لا بيتمرنوا نفسهم جيم مش عارف كده، لكن اللي هو عاديين زينا يعني، الشعب، بني ادمين عاديين. ليه ما في حد بيلعب اهو قاعد اهو معانا؟ لا بس هو بلعب ايه ده؟ انا بلعب فعلا. انا بلعب بيلي. سيبك بس، هو بيتفرج كتير على MMA وعنده معلومات وكده بس هي مستوعب اللي احنا فيه على الاقل يعني اهو يعني بدل ما تتصدم يعني زيك كده مصدوم، حاسه ان انا بعمل حاجه مريبه. لا بالعكس، انا بهزر معاكي. ماشي. فانتوا 5. ايوه. وبين بحري وعجمي. أيوة. وبحري بتحبها اكتر عشان جواها حلو. بحب اتمرن فيها. كنت شاطره في المدرسه؟ لغايه ما لعبت بقى مصارعه الحمد لله، اللي يتم بالصلاحيات. انا خريجه سياحه وفنادق، وعملت دبلومات ضيافه وعلوم طيران. كان نفسي قوي اطلع دكتوره، بس لما بس معلش دخلت المصارعه. ودي دخلتي مصارعه وانت في الجامعه يعني؟ وانا في ثالثه ثانوي. ثالثه ثانوي؟ ثالثه او ثانيه. انا بدات كبيره. ده لا في عالم المصارعه ده كبيره. بدات مصارعه كبيره، ودي برضو حاجه. وانت في عمر المصارع لسه قدامك كتير ولا يعني الناس عاده بتعتزل؟ انت عندك كام سنه بتعتزل؟ لا ما ده مش شرط، حسب دماغ اللي بيلعب، وحسب هل هو يقدر عنده امكانيات ان هو يكمل. ما لهاش مقياس يعني. بس غالبا البنات بتيجي عند سن معين كده وتقول شكرا بقى، اشوف حياتها. اللي هو ايه بقى يعني اكيد مش هتجيب بنت عندها هنا في مصر حاجه و30 سنه وتلعب. بس انا عن نفسي انا هعمل كده. هتكملي؟ كمل ان شاء الله. بس مش شرط مصارعه بقى، ممكن تغيري. لا هكمل في اللعبه. لا ما احنا اتفقنا امامي خلاص. هكمل في اللعبه لغايه ما يعني احقق الهدف اللي انا عايزاه. طب ودخلتي النادي ايه بقى اللي كنت تلعبي فيه ده؟ مؤسسه عسكريه اسكندريه. المؤسسه العسكريه.
ودخلتي انتوا كنتوا اصلا بتروحوا على طول يعني، وبعدين شفتي اللعبه، ايه اللي دخلك المصارعه؟ لا المصارعه انا كان في بنت صاحبتي بتلعب مصارعه وانا كنت بلعب كاراتيه على طول مع بعضينا، فجت في مره قالت لي سمر انتي بتروحي النادي هنا وانا بروح النادي، لما تيجي تجربي المصارعه. قلت لها مصارعه ايه وهبل ايه، انا مفكره بقى ايه مصارعه اللي هي محترفين WWE فجت معايا كده بينطوا وتشقلبوا فقلت لها طيب ماشي هاجي. فحظي الحلو ان انا رحت، كان نادي صغير والكابتن ده تبع للنادي المؤسسه العسكريه عندنا، كانوا كل جمعه بيجي كابتن طلبه بيجي بيختار النماذج الكويسه يضمهم للفريق الكبير. كان في مدرب بس المدرب ده بيمرن الفريق الصغير، ولو في نماذج كويسه بياخدها معاه في اللي يضموا للفريق الكبير. فجه الكابتن قال لي خدي تعالي بس خدي تعالي. قلت له انا طبعا لمده، فقلت له ايه خدي تعالي دي طبعا عارف انا العيال دي فقال لي اسمك ايه، فببص كده حواليا قلت له اسمي سمر. راح قال لي انت بتلعبي مصارعه من امتى؟ قلت له والله اول يوم وما عملتش اي حاجه ما عملتش اي حاجه. اسمها ايه سوكا اللي كانت في الفيلم ده بس فراح اسمه سمر. اسمي سمر. راح قال لي وريني دراعك كده وقفي كده، عمل لي شويه قياسات كده وانا واقفه، قال لي بصي ده رقمي وتيجي الفريق الكبير، مالكيش دعوه بالفريق ده كان كابتن طلبه ده من اول يوم. من اول يوم. طيب ما هو مكتوبه لك يعني. طبعا انا قعدت 3 شهور بعد كده دخلت المنتخب. انت عارفه القصه دي وانا اصلا اي حاجه ولا انا كنت بلحق اصلا، مش عارفه ايه اللي كنت بعمله في الاول ده، كنت اتفرج على الفيديوهات اللي وانا اول ما لعبت ايه ده ايه الهبل اللي كنت بعمله ده. انت عمرك شفتي قصه حياه مايك تايسون؟ لا ده اللي حصل لك ده هو بالظبط اللي حصل له. لا والله. مدرب بتاعه برضو كان وهو صغير عنده 12 او 13 سنه برضو، فجسمه شكله كان لايق قوي على اللعبه. فالراجل شافه قام قايل له انت تعالى برضو، قعد يتكلم معاه شويه، اداله نمرته وقال له تعالى بعد كده تيجي. بعد كده بقى ما فيش ولا قال له انت يوما ما، بعدها بشهر قال له انت يوما ما هتبقى بطل العالم. ومن ساعتها حد قال لك هتبقي بطلة العالم زمان؟ لا كابتن طلبه قال لي انت تعملي حاجات محدش عملها في المصارعه، بس ما حددش بجد والله. اتفرجي على القصه دي هتلاقي ده هو بالظبط اللي حصل معاه. هتفرج لازم. شعرت انا هخلي كابتن طلبه هو اللي على فكره يسمع القصه دي. كام ده والله لذيذه جدا. مش عارفه اقول لك ده الطبيعه معروف عني يعني، مش واهم صفه فيها التواضع. تواضع جدا. بتعرفي تغني؟ لا بجد والله. مين مغنيك المفضل؟ عمرو دياب. مش محمد سعد يعني؟ خلي شكلنا حلو مش هيبقى مصارعة خناق وايه تاني. طب احكي لنا احلى خناقه دخلتيها في حياتك. لسه كنت بحكيها، ممكن تحكيها لي؟ لا احكيها انت. انا مش عارف احكيها، لازم تحكيها. احكيها انت، لازم تطلع منك انت. لازم. كنت بعدي الشارع بص ما كملتش اصل خطيره بس معلش. في اسكندريه. كنت رايحه لواحده صاحبتي وبعدي الشارع، ومره واحده لقيت لك عيل كده ما اعرفش ده عيل ولا باقي ناس ولا طلع دماغه من الشباك وراح اتكلم الاول بقه، بعد كده راح ضربني على دراعي وانا معدي الشارع. انا واقفه طبعا في الشارع اللي هو ده امتى؟ من قريب. وانتي بالحجم ده؟ ده دعمه. اتفضلي كملي يستاهل. بقيت اعمل كده اللي هو عمال ابص حواليا، وفي عمو كده معدي يقول لي قلالات ادب ما تربوش. قلت له طب ماشي، طب انا هربيهم بقى. فببص كده قلت له طب انا هربولك بقى. رحت لقيت الاشاره قفلت. ماما ده عياله في صلاه الفجر. حظ رحت حطيت ايدي كده طلعته. خطيره اصلا. طلعته كده زي الشارع. جابته. فطلعته والناس تحوش بقى خلاص بقى. هو يعني صاحبتي طلعت محل، هي عرفت ان انا يعني اكيد سمر بتتخانق في لبش. هي واقفه بيقولوا لها طب حوشي صاحبتك. لا مش هي ترتاح تهدى نفسيا تضربني انا ولا حاجه في النص. بعد كده قلت له انت كده بطل صح، طب تعالى بقى مقصات بقى وكل حاجه.
انا بس ما عملتش حاجه مصارعه، دي اكتر حاجه بسطتني، ان انا لو كنت عملت حاجه فيها مصارعه كنت هروح السجن. اسفلت بقى والارض كانت ناعمه. سوفليكسات بقى رايح وراجع بقى. والشيطان بيخيل لي في دماغي بقى انت لو خدتي الحركه دي هتبقى بص التقوس هيبقى هيجي. فوق العمود التقوس اللي هيجي. هتنيه قوم نازل. يعني ضريح. هيبقى خلاص كده مستقبل مفيش. طب عايز اقول لك ان انت يعني طلعتي حكايه ودمك خفيف جدا. الله يسترك. واللي ورا الكواليس غير اللي قدام الكواليس برضه دمك. بقول ان انا غلبانه مش بيصدقوا. لا انت مشكله. مشكله فعلا، ده بجد مشكله. انت مشكله. بصي يا ست الكل، احنا التيشيرت دي هنخليكي تمضي عليها. بياني اللي ورا قدام تمضي عليها. لا هبيع حاجه بتيشيرت. ما يا باشا احنا في عصر التكنولوجيا. او عاملها على الشيك كده. كده مش عرفني، ممكن تكون جايب في ورقه سريه في اسمها ايه الزرقاء دي؟ ايوه كربون. مش عرفنا تحت بالشيك تحت. مش مرتاحه لك انا من الصبح اصلا يعني. هنسال سؤال على السوشيال ميديا. تمام، واللي هيجاوب عليه صح هنبعت له التيشيرت اللي ممضيه منك. هيبقى حد من الفانز بتوعك. ماشي، حلوه الفكره دي. انا عارفه مين اللي هيجاوب على السؤال. لا ما هو هيبقى ناس كتير بتجاوب صح واحنا هنختار عشوائي. لا ده كده بس لو عايز تكسبي حد يعني مش مشكله. اوه ده يعني هنجيله تحت ولا في النص عشان ما اعرفش البسه؟ مش ما اعرفش البسه. او لو لبسه مش هتبقى ذكرى. مش عارف انت كمل. مش كده. بس لو لبسه مش هتبقى ذكرى. لا انت اصلا اكتبي له ما تلبسوش بس. لو شفتك لابس التيشيرت اجيبك من قفاك شبه الواد. اجيبك سوفليكس يعني. طب ايه عايزني؟ خطر على المجتمع. نعمل اكتبي اسمك وبجد اكتبي اللي انت عايزاه. اكتبي اي حاجه. حرام. بص انا هكتبه له في الجنب عشان لو واحد يعني كده يبقى ولا اكتبه هنا. يا بنتي شرف ليه ان هو اصلا يلبس اسمع نجيب تيشيرت ونحط عليه صوري. وبعدين ممكن تطلع بنت. لا بنات لا مش لانها مش هتلبسه اصلا. بص انت عايز تمضينا على الكربون. اسمي ايه؟ سمر حمزه. عارفه اكتب اسمي نسيت. انا بقالي كتير ما مسكتش قلم في ايدي، هتبقى امسك ناس واضربها. انت بعد كده بالدم بعد كده. اشرب ميه للاخر من اخر ميه. تيشيرت البطلة هنبيعه ب15,000 جنيه. اوه ماي جاد، بس حاسه الاسم غلط. اسمي كده صح؟ لا والله صح. سمر نورتينا. فرصة. طب ما تيجي نغني قبل ما نقفل؟ يلا والله. ابدا. حاجة محمد سعد. ابدا انت. انا انت مش سامعة الجعيرة؟ لا دي جامدة والله. خش يلا. عايز تغني؟ ده القلم جري. بص القلم ده حتى القلم خايف عشان انا مضيت هنا. يلا باشا. يلا. دي احداث دي ولا ابدا. يلا اديني الطبقه كده. خش. محمد سعد. خش لنا واحد كتكوت ضعيف في الجناح. طب ما انت خش معاك واحنا ندندن معاك. لا ازاي يعني؟ ما انت هتسيبني بقى يعني. انت تبدا وتديني كده عشان انا بقى. لا انا مش حافظ اصلا. لا ما تهزرش والله ما اعرف. بس انت مع اتنين للاسف في الغنى فشلت. لا مش في الغنى بس اكيد فاكرين الكلام.
انت عايزه يعني واحده كتكوت ضعيف الجناح دي جامده والدنيا غدرت بيه. بس ما هو مش كان بيبتدي كده؟ شفت انا بديها صح. ماشي. كتكوت ضعيف الجناح والدنيا غدرت بيه. انا ممكن اخد دور ده دوري ده. طب والله احنا كمان نبتدي الحلقه من هنا. كنا احنا نتكلم كل الكلام ده نترمي في الزباله، نبتدي الحلقه من هنا بقى، تبقى قعده سمر. مش حلوه بصراحه. اوحش ده اوحش واحد. انا بستغل الوقت اللي هو الناس بتضحك فشخ وانا يعني اي كلام. ليه يعني تقفل الناس؟ معلش عشان انت مهتم بالتيشيرت لدرجه ان انت مقلقني مخوفني. هو انا ابتديت اقتنع ان هو هيعملها. بص نورتينا يا سمر. ربنا يخليك. خلاص كده. ايه القفله دي؟ هي القفله اتقفلت من ساعه ما انت بتمضي اصلا. تلاقي بقى المزيكا نزلت. زيو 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 زيو. سمر حمزة بلعب مصارعة حرة، بطولتين عالم، نتكلم في الأهم، بطولتين عالم ورا بعض، برونز وفضة، وتصنيفي الأول على العالم. أول بنت مصرية تعمل كده حياتي. أب مزاج.